السلام عليكم، اش اخباركم؟ كلشي لاباس؟ كلشي على خير؟ الحمد لله. صحتكم لاباس؟ اموركم هانيه؟ اليوم كنت كنقلب في الفريزر ديالي وانا نلقى طريفات ديال الكبده، كبده ديال البقري، ولقيت الشحمه ديال الرده كما كنقولوا حنايا، بقات عندي من العيد. الكبده صافي درت فيها انا مليحة وشوية ديال البزار، غنزيد فيها شوية ديال الكمون هو اللي مازال ما درتوش. شوية ديال الكمون نقلبوها بحال هكذا باش كلها تاخذ الكمون. الكبده كتجي زوينة مع الكمون. وغناخذ الشحمه قطعتها انا طريفات بحال هكذا كما كتشوفوا، كل طريف ديال الكبده غادي نحاول نلويه هاد الشحمه بحال هكا. نغلفها، قلت غندير واحد شكل ديال الشوايه، ولكن ما غنقدرش نشعل الفاخر مع الحال سخون وهاد الحرارة اللي كاينه تبارك الله. غادي نديرها غير بحال هكذا في المقيله اللي كنشوي فيها دائما ملي كيكون الصهد كنشوي غير في المقله. كل طريف ديال الكبده بحال هكا نحاول نغلفو بالشحمه بحال هكا. الا بغيت نسدهم ب les cure-dents نسدهم، الا ما بغيتش صافي بحال هكذا راهم كي قابطين. ناخذ كل طريف بحال هكا ونديرو وسط الشحمه، نغلفو بحال ملي كنديرو حنايا القطبان بولفاف، ولكن انا غنديرها بطريقة بحال هكذا. سبق لي جربت واحد المرة وجاتني زوينة الكبده، ما جاتش ناشفة ما يبست ما والو، بقات طرية. غير هو كما قلنا انا ما غنقدرش نشعل الفاخر، غنديرها غير في المقيله بحال هكذا. نغلفوها بالشحمه ونحطوها. تغلف مزيان، نجيب مازال طريفات ديال الشحمه عندي. الشحمه تاعي كنت محطتها في الفريزر وبقات هادي جات الغطا ديالها رقيق، نزيدوها شوية من هاد الشحيمه، تقطع بوحدها ما نحتاج ولا موس ولا حتى شي حاجة، حنا عارفين المسالة. بحال هكا تغلف صافي، كل طريف بحال هكا ولا مغلف بالشحمه. هي les cure-dents انا وجدتهم باش نسد، ولكن بحال هكا بلاش ما نحتاجهمش، حيدهم عليا. المقله اللي غادي نشوي فيها هي هذه، نشوي فيها الحيمات، نشوي فيها الكبده، نشوي فيها كلشي. ملي ما كنبغيش نشعل الفاخر لان الصهد بزاف بزاف، الله يسمح لينا. شعلنا الغاز، نحطو المقله، ما نحتاج نديرو لا زيت لا حتى شي حاجة، بحال هكذا كتشوى. هاد الشحيمه بحال هكذا ملي كطيب. في الاخر كنحيدوها، كنحتفظوا غير بالطريفات ديال الكبده، كيبقاو طريين ورطبين، ما كيجيو لا يابسين لا، حيت الكبده ملي كنشويوها بحال هكذا كتنشف. هذه هنايا لا ما كتنشفش. نبداو وحيده، نقدر بدات كتسخن. انا حطيت الطريف الاول، نحط الطريف الثاني، ونستمر بحال هكا. غير ملي كنحطها كنحس بها كتجمع بان. الطريف الاول اللي حطيناه، الطريف اللي حطيناه الثاني، نكملو بحال هكذا حتى يطيبو كاملين الطريفات. الشحمه كتبدا تحيد بوحديها. اخر طريف نحيدوها التفصيل. غادي نخليهم بحال هكذا يطيبوا على خاطرهم. حنا عارفين دابا الكبده بانها مغلفه بهاد الشحمه، يعني محمية، ما غادي لا تتحرق ولا تيبس ولا والو. خليوها طيب على راحتها ونعاودو نتلاقاو باش نشوفو. احنا رجعنا، الكبده طابت كتبان وباقيه طرية لان الشحمه مغلفاها وحامياها من السخونيه، ها باش ما تيبسش. نبداو ناخذ بالطريف بالطريف. الشحمه اللي بغاها وعنده ليها الجهد ياكلها بالصحة والراحة. اللي ما يقدرش عليها بحالي انا يقدر يحيدها بحال هادي، هي تحيدت وحدها. نهزوها ونحطوهم في الكويسي ديالنا اللي غنقدمو به. ونطفيو تحتهم النار. هما هادو الطريفات ديال الكبده اللي مغلفين بالشحمه وتشواو في المقله. هاد الشحمه انا دابا غادي نبدا نحيدها بشوية بشوية. اللي بغى كما قلنا ياكلها وكيقدر عليها، اللي كيقدر عليها بالصحة والراحة، اللي ما كيقدرش يحيدها انا غادي نحيدها لان ما كنقدرش عليها بصراحة. كبده ها هي حيدت منها الشحمه، رشيتها بالكمون وشوية ديال الملحة باش نصححوا الذوق. الشحمه كما قلنا اللي قدر عليها يخليها، اللي ما قدرش يحيدها انا حيدتها. شريضه بلديه، فلفله مشوية مع مطيشه وبصله ومليحه وبزار وزويته بلديه، خميرات. عجنتهم وطيبتهم البارح في الليل، لان في النهار مستحيل نشعل الفران ولا نوقف على المقله باش نطيب المخمار. Alors طيبتهم البارح في الليل بالصحة والراحه. هذه غديوتي ديال اليوم، طريفه ديال الكبده، شريضه ومخيميرات، براد ديال اتاي حطيته ليها، كويس ديال اتاي. بالصحة والراحة ومرحبا بكم.